لنصرة الإسلام، وهو يقول نفس الكلام باللغة الأردية. هذه الكلمة للدكتور زاهد خان. لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Mr. Chairman, my dear brothers, I deem it an honor to be addressing the gathering on the subject, the promised Messiah alayhi salatu wasalam's deep anguish for the victory of Islam. As man passes through a critical time in human history, the subject has particular relevance. I have recited verses 32 and 33 of Surah Al-Tawbah, and the translation reads as follows. They desire to extinguish the light of Allah by blowing through their mouths, but Allah utterly rejects everything except that He will perfect His light even though the disbelievers may dislike it. He it is who has sent down the messenger with guidance and the religion of truth, even though that he may prevail over every other religion, even though those who associate partners with Allah may dislike it. These verses deal with the unification of man under the banner of one faith, and who better. وأفضل من يشرح لنا ذلك هو الرجل الذي بعث من أجل تحقيق هذا الغرض. ومن كتابه ينبوع المعرفة يشرح لنا حضرة ميرزا غلام أحمد المسيح الموعود والإمام المهدي عليه السلام، حيث أن فترة نبوة الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم ممتدة إلى يوم الحساب، وحيث أنه خاتم النبيين لم يقدر الله أن تتحد البشرية على عقيدة واحدة خلال حياته، لأن هذا كان سيعني إنهاء عصر نبوته، ويؤدي إلى الظن بأنه ما دامت المهمة التي كلف بها الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم قد تمت، فإن نبوته أيضا قد حان موعد انتهائها. ولذلك شاء الله أن يتم توحيد البشرية وإيمان الناس بعقيدة واحدة في الأيام الآخرة من نبوة محمد صلى الله عليه وسلم، والتي ستكون أيضا وقت اقتراب يوم الحساب. لهذا الغرض عين الله نائبا من بين أبناء هذه الأمة نفسها، والذي سمي بالمسيح الموعود وأيضا خاتم الخلفاء. وهكذا يأتي النبي الكريم في بداية نبوته، والمسيح الموعود يأتي قرب نهايتها. وكان من الضروري، يقول المسيح الموعود، أن هذا العالم لا ينبغي أن ينتهي إلا بعد ظهور نائب الرسول صلى الله عليه وسلم، لأنه كان مقدرا أن يتم توحيد البشرية في وقته. وهذا مذكور في الآية: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ويقول المسيح الموعود أن العلماء الذين سبقوني اتفقوا كلهم على أن هذا النصر العالمي سيتحقق في زمن المسيح الموعود. إذن إخواني، يجب أن نكون واضحين أنه طبقا للخطة الإلهية فإن النصر النهائي للإسلام سيتم في الأيام الآخرة من زمن المسيح الموعود عليه السلام. وأرجو أن تسمحوا لي أولا في البداية أن أوضح شيء هام، أن العبارة انتصار الإسلام أو فتح الإسلام قد تثير
بعض الأفكار الخاطئة ليس فقط عند غير المسلمين الذين قد يفهموها على أنها تهديد فعلي، ولكنها أيضا قد تفهم خطأ عند بعض من يسمون أنفسهم بالمسلمين. فليكن واضحا، وهذا ما نجده أيضا في كلمات المسيح الموعود، أن فتح الإسلام يعني كسب القلوب. ولقد شرح المسيح الموعود عليه السلام هذا في كتابه الوصية، حيث كتب: فالله يريد أن يجذب إلى التوحيد كل النفوس ذات الفطرة السليمة من مختلف أقطار المعمورة، سواء كانوا من أوروبا أو آسيا، وأن يجمع عباده على دين واحد. وهذه هي غاية الله عز وجل التي أرسلت من أجلها إلى الدنيا. لذلك اجعلوا هذه الغاية نصب أعينكم، ولكن باللطف وحسن الخلق وكثرة الدعاء. إذن فيجب ألا يبقى أي أثر للشك في أن عبارة فتح الإسلام لا تعني إلا التوحيد السلمي للبشر. وبالرغم من الظروف السائدة في ذلك الوقت، فإن المسيح الموعود عليه السلام كان كان موقنا أيضا أن هذا الانتصار النهائي سيكون للإسلام. ولقد كتب حضرته أن أهل الدنيا قد يظنوا أن المسيحية هي التي ستغلب في النهاية وتنتشر في أنحاء العالم، أو أنها قد تكون البوذية التي ستغلب في النهاية، ولكنهم بكل تأكيد مخطئين في تخميناتهم. تذكروا أنه لا يحدث أي شيء على هذه الأرض ما لم يكتب ذلك في السماء، إنه لرب السماء الذي أوحى إلي أنه في النهاية سيكون دين الإسلام هو الذي سيفتح قلوب الناس. هذا من كتاب البراهين الأحمدية. كانت حياة المسيح الموعود عليه السلام في جوهرها انعكاسا حقيقيا لحياة سيده الرسول الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه كان بدون أي منازع الخادم الصادق المخلص للرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم. ولقد تألقت حياة الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم بأمثلة لكربه الشديد من أجل إنقاذ البشرية، وهذا الأسى انعكس في حياة المسيح الموعود أيضا. سأعطيكم مثالا واحدا فقط لذلك. دعونا نعود 1400 سنة إلى الوراء، وقت الحادثة التي غيرت مجرى التاريخ البشري إلى الأبد. تذكروا يوم بدر، عندما واجهت حفنة من المسلمين الجيش القوي المجهز بالأسلحة. لم يكن الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم موجودا في ساحة المعركة، بل كان موجودا في خيمته وكان منشغلا بالدعاء لله. وكان سيدنا أبو بكر رضي الله عنه معه في الخيمة، وسمعت صيحات تشير إلى أن قريش بدأت الهجوم. وصل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الدعاء قائلا: اللهم آتني ما وعدتني، اللهم أنجز ما وعدتني، اللهم اللهم إن تهلك هذه العصابة لن تعبد في الأرض أبدا. واستمر في الدعاء بتألم شديد قائما وساجدا. لقد أعطيتكم لمحة عن معاناة الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم الصادقة، لأن هذا يصف لنا نفس المعاناة والألم العميق لخادمه الصادق المسيح الموعود عليه السلام. فمرة أخرى عندما كانت البشرية على شفا الهلاك، وهي فترة تحول في تاريخ البشرية، وعندما فقد الناس علاقتهم بخالقهم، بعث المسيح الموعود والمهدي عليه السلام تحقيقا لوعد الله. هل كان هذا يوما آخر مثل يوم بدر؟ لقد حزن المسيح الموعود بشدة على حالة المسلمين المرثي لها،
وعلى الإسلام الذي أصبح مستهدفا للهجوم من كل الجهات، وعلى إنكار الناس لوجود الإله الحي، وعلى الهجمات الدنيئة على القرآن الكريم، وعلى الهجمات ضد شخص سيده الأكرم صلى الله عليه وسلم. كل هذا ألمه أشد الإيلام وأقلقه كثيرا، ويمكن للمرء أن يستشف هذا من العديد من كتاباته، ولكن الأهم من ذلك كله أنه كان ألمه لإنكار الناس لوجود الله عز وجل. إن أساس نصر الإسلام يرتكز على وحدانية الله وصلة الإنسان القريبة مع خالقه، وكان مهتما بذلك بشدة، وناشد العالم قائلا: إن فردوسنا إلهنا، إن أعظم ملذاتنا في ربنا، لأننا رأيناه ووجدنا فيه الحسن كله. هذا الكنز جدير بالاقتناء ولو افتدى الإنسان به حياته، وهذه الجوهرة حرية بالشراء ولو ضحى الإنسان في طلبها كل وجوده. أيها المحرومون، هلموا سراعا إلى هذا الينبوع ليروي عطشكم، إنه ينبوع الحياة الذي ينقذكم. ماذا أفعل؟ كيف أقر هذه البشارة في القلوب؟ وبأي دف أنادي في الأسواق بأن هذا هو إلهكم حتى يسمع الناس؟ وبأي دواء أعالج حتى تنفتح للسمع آذان الناس؟ إن كنتم لله فتيقنوا أن الله لكم. كان الدعاء سلاحه. هو يقرأ هذا الكلام باللغة الأردية أيضا، فهو يقول بالنسبة لكلام المسيح الموعود يقرأ مرة أخرى باللغة الإنجليزية، فهو يقول أن هذه الجوهرة حرية بالشراء ولو ضحى الإنسان في طلبها كل وجوده. أيها المحرومون، هلموا سراعا إلى هذا الينبوع ليروي عطشكم، إنه ينبوع الحياة الذي ينقذكم. ماذا أفعل وكيف أقر هذه البشارة في القلوب؟ بأي دف أنادي في الأسواق بأن هذا هو إلهكم حتى يسمع الناس؟ وبأي دواء أعالج حتى تنفتح للسمع آذان الناس؟ إن كنتم لله فتيقنوا أن الله لكم. هذا من كتاب سفينة نوح. بالفعل كان الدعاء سلاحه، وكان يناشد الآخرين لهذا السبيل السامي. وحتى قبل أن يعلن عن دعوته كان حزنه الشديد على حالة المسلمين وشوقه لخلاصهم سببا في زيارتين منه للملوي عبد الله غزني، وهو شخصية بارزة كان قد طرد من أفغانستان، ولم تكن المكاسب الشخصية سببا في زيارته، ولا كانت من أجل تحقيق أي تميز، بل على عكس ذلك كانت بسبب رغبته العارمة لنصر الإسلام، وكانت زيارته لطلب الدعاء من أجل الخير والنصرة للإسلام. وهكذا كانت حياته كلها منغمسة في بذل الجهود والطاقات من أجل الدفاع عن الإسلام. شملت كتاباته عشرات من الروائع الأدبية المعبرة عن الرغبة الصادقة لنصرة الإسلام. وإذا درستم حياة المسيح الموعود عليه السلام ستفاجأوا بإدراك مدى الألم الذي كان يشعر به على حال المسلمين. وكتب: ألم يحن وقت الكارثة الأخيرة التي كان مقدرا لها أن تحدث في الأيام الأخيرة للإسلام؟ هل يمكن لأي شخص أن يثبت من القرآن الكريم والأحاديث النبوية أن الوقت ما زال آتيا حيث ستكون هناك مصائب أعظم مما يحدث اليوم؟ ويستأنف ملتمسا بهذه الكلمات: أيها النائمون استيقظوا، أيها الغافلون قوموا، فإنكم تواجهون ثورة عظيمة. إن الوقت وقت العويل وليس وقت النوم، وهو وقت الدعاء وليس وقت السخرية والاستهزاء واتهام الناس بالإلحاد. ادعوا أن يمنحكم الله البصر حتى تميزوا الظلام الحالي بوضوح، وحتى تروا النور الذي قضت الرحمة الإلهية أن يكون مبددا لهذا الظلام.
فهو يدعو الناس النائمون للاستيقاظ والغافلون بالقيام، لأن هناك ثورة عظيمة آتية. فإن هذا وقت البكاء والعويل وليس وقت النوم والراحة، هو الوقت الدعاء وليس الوقت للسخرية والاستهزاء واتهام الناس بالكفر. وعليكم أن تدعوا الله أن يمنحكم البصر حتى تميزوا هذا الظلام الحالي بوضوح، وحتى تروا النور الذي قضت الرحمة الإلهية أن يكون مبددا لهذا الظلام. وفي كتابه فتح الإسلام الذي كتبه عام 1890، وبالمناسبة أن هذا الكتاب وحده يكفي لتغطية موضوع هذا الخطاب. والمسيح الموعود عليه السلام شرح فيه المجهودات الضرورية من أجل تحقيق هذا الغرض بهذه الكلمات التي تدمي القلب. قال: سيحيا الإسلام مرة أخرى وسيزدهر كما ازدهر في الماضي. إن أيام حياة الإسلام وأمجاده ستشرق مرة أخرى كما أشرقت من قبل، ولكن حتى الآن لم يحن الوقت. بالكد والعرق قد تنزف أكبادنا في هذا السبيل حتى ذلك الوقت الذي سيبدو فيه وكأننا تركنا حياة الراحة من أجل هذا الغرض السامي، وأننا مستعدون للتضحية بكل شرفنا في هذا السبيل. إن إحياء الإسلام يتطلب منا فدية، فما هي تلك الفدية؟ إنها موتنا في هذا السبيل، وبهذا الموت قد أنيطت حياة الإسلام وحياة المسلمين، وعليه يتوقف تجلي الإله الحي وظهوره. كان المسلمون أنفسهم هم أول من خطبهم المسيح الموعود، حيث أنهم حادوا بعيدا عن إسلام رسولنا صلى الله عليه وسلم، وقد ذكرهم المسيح الموعود بأخطائهم ونواقصهم، وقال إن الإسلام اليوم شبيه بالنور الموضوع في صندوق أو بنافورة من الماء العذب المختفية تحت الأغصان والأوراق، ولذلك يتأخر الإسلام ويغيب وجهه الجميل عن العالم ولا تظهر صورته الساحرة. وكان من الضروري أن يحرر المسلمون الإسلام من هذه القيود مهما كان الثمن. فلا نتحدث عن التضحيات المالية وحدها، بل إذا دعت الحاجة كان ينبغي عليهم أن يسكبوا دماءهم كالماء، ولكنهم لم يفعلوا ذلك. فهو يشبه الإسلام كأنه نور ولكنه موضوع في صندوق مغلق، أو بنافورة من الماء العذب مختفية تحت الأغصان. وهذا هو السبب في غياب وجه الإسلام الجميل عن العالم ولا تظهر صورته الساحرة. وكان من واجب المسلمين أن يحرروا الإسلام من هذه القيود. ولا نتحدث فقط عن تقديم التضحيات المالية، بل إذا كانت هناك حاجة لذلك فكان ينبغي عليهم أن يسكبوا دمائهم كالماء، ولكنهم لم يفعلوا ذلك. وعندما أقرأ أنا هذه الكلمات للمسيح الموعود فإن هذا يذكرني بدماء الشهداء الأحمديين التي لم تسكب فقط دماءهم في لاهور بل في أماكن أخرى أيضا. فإن يبدو لي أن الأحمديين هم الذين قدموا هذه التضحيات التي تحدث عنها المسيح الموعود. هناك بعض الهتافات، ويقول المسيح الموعود عليه السلام كان مثل كل الأنبياء الذين سبقوه، بورك بآيات كثيرة له، وكان حريصا على أن يدرك ذلك ويشهده المسلمون والمسيحيون على حد السواء. ولهذا الهدف وجه للجميع دعوة مفتوحة للقدوم إلى قديان والبقاء في صحبته ليبرهن على ذلك، كما كان أيضا يجاهد في تحدي خصومه كوسيلة لإثبات صدقه وبالتالي صدق الإسلام. وفي هذا العصر أيضا يظهر الله سبحانه وتعالى آيات عظيمة لنصرة الإسلام. وأنا أقول هذا من تجربتي الخاصة. إذا اتحد كل شعوب العالم ضدي وأجري
اختبارا لمعرفة من الذي يكشف له الله الغيب، ومن الذي يقبل دعاءه، ومن الذي ينصره، ومن الذي يظهر من أجله الآيات العظيمة. فأنا أؤكد باسم الله بأنني سأكون المتفوق في ذلك. هل يمكن لأحد أن يتحداني في هذا المجال؟ لقد أنعم الله علي بآلاف الآيات حتى يعرف خصومي أن الإسلام هو الدين الحق. أنا لا أسعى إلى تكريم نفسي، ولكن هذا فقط من أجل تشريف ما أرسلت من أجله. هذا من كتاب حقيقة الوحي. كان حضرة المسيح الموعود على علم كامل بأن مهمته هي تجديد الإسلام وإعادة توطيد العلاقة بين الإنسان وخالقه، ولم يسعى إلى أي شهرة أو ثروة. كان من الله، وكان الله وحده هو وليه. استعرض المسيح الموعود عليه السلام في كتابه فتح الإسلام 5 فروع يتحقق من خلالها النصر للإسلام، وإن الإنسان ليندهش بأن هذا الرجل الذي عاش في نائية قديان وبالظروف الصعبة التي واجهها وبدون توافر التكنولوجيا الحديثة الموجودة اليوم قد حقق كل هذه الإنجازات في مثل هذه الفترة القصيرة من الزمن. وشملت هذه روائع الأدبية مثل البراهين الأحمدية، ثم أكثر من 20,000 كتيب من أجل إثبات عظمة الإسلام. وزاره في قديان أكثر من 60,000 زائر الذين نعموا بضيافة عظيمة، وقد تلقى أكثر من 90,000 رسالة ورد عليها. وتذكروا أيها السادة أن هذه الأرقام كانت لعام 1890 بعد سنة واحدة فقط من البيعة الأولى. كانت هذه هي تروس العجلة التي من خلالها يتحقق نصر الإسلام. ولم يتطلب نصر الإسلام إثبات صدق الإسلام فحسب، بل كان من الضروري أيضا التصدي لعقائد الأديان الأخرى. والتاريخ يكشف لنا أن المسيحية لم تكن تتقدم في شبه القارة الهندية فحسب، بل في أماكن أخرى أيضا من خلال النشاطات التبشيرية الواسعة النطاق. ويبدو أن أتباع الديانات الأخرى بما في ذلك المسلمين قد استسلموا لهذه القوة، وكان المسيح الموعود عليه السلام على علم بذلك، وتحت التوجيه الإلهي استطاع مواجهة العقائد المسيحية. ومن أجل تحقيق الفتح الإسلامي كان عليه أن يثبت أن العقائد مثل عقيدة الثالوث كانت زائفة. كان ألمه وهمه واضحا في هذه الكتابات، وقال: بما أنني أرسلت من أجل إصلاح الخطأ في عقيدة التثليث فإن قلبي يتألم بلا حدود عندما أتذكر الحقيقة المؤلمة بأن هناك أكثر من 400 مليون شخص يعتبرون أن المسيح عليه السلام هو الله. أنا لا أعتقد أنني قد سبق لي أن تأذيت أو حزنت على شيء طوال حياتي كلها كما حزنت بسبب هذا المعتقد. لو كان من الممكن لي أن أموت بسبب ثقل الحزن والأسى كنت سأموت حزنا بسبب تخلي الناس عن الله الذي لا شريك له وعبادتهم للإنسان المتواضع، وبسبب عدم إيمانهم بالرسول الأكرم الذي أتى إلى العالم بالهداية الحقيقية والصراط المستقيم. لقد كنت دائما قلقا من أن أموت حزنا من ذلك. كانت الهجمات الشديدة على الإسلام والرسول الكريم صلى الله عليه وسلم في زيادة، وسبب ذلك ألما شديدا للمسيح الموعود الذي كان بمفرده مدافعا عن ذلك. ويمكن تخيل الألم الذي شعر به في بعض المقاطع من كتاباته. وقال أن الإهانات التي يتعرض لها الإسلام والرسول والهجمات ضد الشريعة الإلهية وحالات الارتداد والإلحاد الواسعة لم تحدث في أي زمن آخر. أليس من الصحيح أنه في فترة قصيرة من الزمن في الهند وحدها دخل 100,000 شخص في المسيحية؟ وأنا أقول أنهم إذا يشهد قلبي أنه لو قتلوا أولادنا أمام أعيننا وقطعوا أصدقائنا إربا وقتلوني شر قتل واستباحوا أموالي كلها، فوالله ثم والله لما أصابنا حزن ولما تعذبت قلوبنا كما تعذبت بسبب سبهم وإساءتهم لنبينا صلى الله عليه وسلم. ويتضمن الكتاب أيضا دعوة إلى الملكة فيكتوريا لقبول الإسلام، ولا يمكن إلا لنبي من عند الله أن تكون له هذه الشجاعة. لقد كانت رمزا للمسيحية وكانت الدعوة للكنيسة كلها من خلالها. وقال: يا جلالة الملكة الكريمة، عليك أن
أن تتوبي وتعودي إلى أن تدرسي الإسلام، ولا نغفل عن الجرأة في رسالة حضرة المسيح الموعود التي يرتجف القلب عند قراءة هذه الكلمات الشديدة القوة منها. ونحن نعيش اليوم في إنجلترا، ويقيم الكثيرين من الأحمديين في دول أخرى تتحدث الإنجليزية، ونستطيع أن ندرك الرغبة الشديدة عند إمام الوقت للتضحية بحياته من أجل انتشار الإسلام في الدول الناطقة باللغة الإنجليزية. في هذه الفقرة قصيرة من الملفوظات كان يقول: إذا كان في وسعنا فسنترك كل باب مثل المتسولين من أجل نشر الدين الحقيقي لله، ومن أجل إنقاذ الناس من هذا الكفر والشرك الفتاك المنتشر في العالم. لو علمني الله اللغة الإنجليزية فسأقوم بنفسي بجولات تبشيرية، وسأقضي حياتي في هذا التبشير حتى لو قتلت بذلك. فهو يقول أنني سأتنقل من باب لباب مثل المتسولين من أجل نشر هذا الدين الحقيقي، وإن حتى أنقذ الناس من هذا الكفر والشرك. وكان يتمنى أن يتعلم اللغة الإنجليزية حتى يقوم بجولات تبشيرية، وكان ينوي قضاء حياته في هذا التبشير حتى ولو تسبب ذلك في قتله. يجب على كل واحد منا تأمل هذه الرغبة الملحة والنظر في أهمية تحقيق هذه الرغبة. إن انتصار الإسلام مسألة مقضية في السماء، والمسيح الموعود ترك من بعده كنزا متمثلا في الخزائن الروحانية، وهي أعماله الأدبية والتي سوف تبقى معنا خالدة. وقد بشرنا أيضا بكنز آخر، إنه الكنز الذي سيبقى معنا أيضا حتى يوم الحساب، وهذا يتمثل في الخلافة. إن اليوم إمامنا الحبيب هو الذي يعظنا اليوم بشكل مستمر، ونجد أن حضرة خليفة المسيح الخامس أيده الله تعالى بنصره العزيز في كل خطبة وفي كل خطاب وفي كل محاضرة وفي كل نصيحة، وحيث لا يخاطبنا فقط نحن الأحمديين بل حيث يخاطب العالم بأسره، نجد أنه على نحو مستمر يعبر عن نفس هذه الرغبة القلبية، وهو يذكرنا باستمرار بضرورة المحافظة على علاقتنا الحية بالله، وبأهمية تغيير حياتنا في اتجاه النقاء والصلاح، وبتوقعات المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام من كل واحد منا. ومن أجل تحقيق النصر للإسلام كتب المسيح الموعود عليه السلام أيضا كتابات واسعة النطاق عن دور هؤلاء الذين اتبعوه. إن قلقه واهتمامه بنا كان شديدا للغاية أيضا، وهذه المشاعر نجدها أيضا في كلمات حضرة المسيح الموعود عليه السلام. والحاجة إلى أن نتذكر قلق المسيح الموعود عليه السلام علينا كأفراد من جماعته لا تقل أهمية اليوم عما كانت عليه عندما ألف هذه الكتب. سيدي الرئيس المجلس المحترم، أختتم كلامي تاركا معكم فقرة من كتابات المسيح الموعود لتكون تذكيرا قويا لنا بخصوص مسؤوليتنا ودورنا في هذا المسار لنصر الإسلام. إنها تذكرنا بقوة عن دورنا بالنسبة لنصر الإسلام. كتب المسيح الموعود عليه السلام أنكم ستضطهدون وستعانون، ولكن لا تفقدوا الأمل ولا تتزعزع قوتكم، لأن الصبر هو الذي سيبين أنكم أقوياء. إذا أردتم أن تبارككم الملائكة فتحملوا واسمعوا للسب واصبروا، لا تفقدوا علاقتكم بالله أبدا. أنتم جماعة الله الأخيرة، فعليكم أن تكونوا صابرين. وإذا
إذا كان هناك شخص تعيس ولم يتبع هذه التعليمات فإنه سيكون مثل الفرع الجاف الذي لن يؤتي أي ثمار. إن الله يختار من يختاره، إنه يأتي لمن يذهب إليه، إنه يشرف من يشرف الله. وعليكم أن تذكروا الله بألسنتكم وبكل حواسكم. وفي تذكرة الشهادتين قال: يا جماعتي كان الله معكم، ادعوا الله العزيز الكريم أن يعدكم لرحلة الحياة القادمة كما أعد صحابة الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم. تذكروا أن هذه الدنيا لا شيء، ملعونة هي الحياة التي ليست سوى اهتمام بهذه الدنيا. وكم هو تعيس الحظ من يشعر بالحزن والأسى من أجل الدنيا. إذا كان هناك مثل هذا الشخص في جماعتي فمن العبث أن يحسب من جماعتي، من يحسب نفسه من جماعتي. فهو يقول: يا جماعتي أدعو الله أن يعدكم أيضا أنتم مثل الصحابة الرسول الكرام، صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم، كما أعدهم يعدكم أيضا. وتذكروا أن هذه الدنيا لا تساوي شيء، فإن هذه الحياة ملعونة إذا كانت للدنيا فقط. والتعيس هو الإنسان الذي يشعر بالحزن والأسى من أجل هذه الدنيا. إذا كان هناك مثل هذا الشخص في جماعتي فمن العبث أن يحسب نفسه من أتباعي، فهو مثل الفرع الجاف الذي لن يؤتي أي ثمار. هذا من كتاب تذكرة الشهادتين. وفي النهاية أدعو أن تكون مجهوداتنا كلها في سبيل الله، وأن يلهمنا الصبر والقوة لأن نؤدي واجبنا كما ذكرنا المسيح الموعود، حتى نكون سببا في نصر الإسلام. أحمد کی اسلام احمدیت جماعت احمدیہ عالمگیر نعرہ تکبیر. اللہ جزاک